شايفين هذا العم اللي عم يبيع مي يا جماعة، واقف سيارتي بهذا المكان فخبط فيني من ورا. السلام عليكم. هلا. شلونك عمو؟ خبطت لي سيارتي صح؟ نعم. انت شفت انه كسرت لي الرفراف ولا لا؟ وانا جاهز. جاهز؟ ايوه. منين حضرتك؟ ديري. والله والنعم، بس انا شفتك عم تبيع مي، بس انا نازل عندك لسبب معين، انه انا بدي مي اساسا. حبيب قلبي انا بدي اعطيك مي هيك منك. والله ما رح اخذها هيك، انا بدي قنينة مي، قديش حقها؟ في 3 وفي ب4 وفي 5. كل يوم بتشتغل بهذا نعم. بتروح من وين لوين بتروح؟ اطلع من هون وين موقف باص تبع الميدان. ايه، وكله جر على عربايه. قصر على اي والله. قديش عمرك البركة؟ 65. بتعرف ليش انا بحبها؟ صايم. والله والنعم، اسمع، صايم عن جد؟ اي والله. قد المغرب. الحمد لله رب العالمين. انت بتعرف يلا روح قول يا رب. الله يبارك. ميسرة والله يرزقه. لسه امانه اللي بيشوفه بيشتري منه. اب شو اسمك عمو؟ انا ابو الحكم عبد الحكيم عبد القادر اسحاق البطال من دير الزور. ما شاء الله كل هدول. نعم. لك الله يرزقك يا عمو، الله يرزقك. يلا ميسرة. الله. ميسرة. مع السلامة.